السلام عليكم، دايرين لاباس؟ بخير ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم غنديروا الروز بالخضره مع صدر الدجاج. كنحتاجوا الروز، فلفله مقطعه، بصله مقطعه، ثومه محكوكه، خيزو مقطع، بطاطا مقطعه، جلبانه، صدر الدجاج مقطع، البهارات عندنا قزبر كارم، سكينجبير، خرقوم، كمون، بزار، ملح، وحبات ديال القرنفل وحبات ديال الهيل ومطيشه. انا عندي معصوره، اللي بغى يقطع يقطع. انا ما قطعتهاش حيت عندي مطيشه، الفلفله مقطعه تقريبا نفس اللون. الروز عندي منقي معصور. دابا غادي نخوي عليه شوية الماء ونخليه على بال ما نبغي نرميه. درت الزيت في الكوكو وحطيت عليها البصله والثومه وغادي نخليها تقلى. شحرات البصله، انا غنزيد عليها الدجاج. نقدروا نعوضوا الدجاج بالحوت او باللحم او بلاش، الخضرة كافيه. بالنسبة الى درنا غنديروا مثلا الحوت، كنديروا البصله، كنديروا البصله، مطيشه، الثومه، الفلفله، كلشي كيتشحر مع العطريه وكنحطوا عليهم الحوت. اول ما كنحسوا بالحوت طاب كنحيدوه، عاد كنديروا الخضرة. نديروا الخضرة تقرب طيب، عاد نديروا الروز. دابا الخيزو حتى هو تيتشحر مزيان، تشحر مزيان، عاد ندير العطريه، ندير العطريه وندير مطيشه. حطيت العطريه والحبات ديال الهيل مع ديال القرنفل. دابا غنزيد مطيشه، دابا غنسد عليه واحد شوية على ما يطيب ليا هذا الصدر ديال الدجاج. نسد عليه تقريبا 5 دقائق 10 دقائق صافي. دابا غادي نزيد البطاطا والجلبانه والفلفله، غادي نخليهم يغلاو واحد شوية عاد ندير الروز. دابا انا غادي نحط الروز، ودابا غادي نسد عليه، واول ما يغلى غادي نقص عليه العافية ونخليه على عافية مهيله فين يطيب الروز. ملي طاب كان الشكل النهائي ديالو هو هذا. بالصحة والراحة.